Salam alaikum wa rahmatullah ta'ala wa barakatuh. J'espère que vous allez bien et que vous portez bien. Alors, Inch'Allah, في هذا l'épisode ou bien في هذا la vidéo غنهضر على le master CCA, master comptabilité contrôle audit. Alors, اختاريت اليوم نهضر على le master CCA ديال عين الشوق ديال la faculté des sciences juridiques économiques et sociales Casablanca عين الشوق parce que j'ai reçu pas mal de messages au niveau ديال هذا le master concernant les matières à préparer. Bien sûr, مع les parties اللي خاصكم تفوكاليزاو عليهم في chaque matière, les conditions d'accès pour ce master, le seuil, période ديال les concours et aussi période ديال l'inscription. Donc حاولت نجاوب كاع على هاد les questions في هاد la vidéo ان شاء الله بقاو معايا. Alors, اول حاجه خصكم تعرفوا هما البيريود ديال لي كونكور ولا البيريود ديال الانسكريبسيون. Alors, البيريود ديال الانسكريبسيون كتكون اون جينيرال كتكون في جوان و جويي. دونك كتكون في لو موا 6 وكتكون في الاول ديال لو موا 7. علاش في الاول ديال لو موا 7؟ اللي خصكم تعرفوا ان لي كونكور في المغرب كيكونوا 2 موا، كيكون في جويي وكيكونوا في سبتمبر. دونك كيكونوا دي كونكور كيدوزو في شهر 7 ودي كونكور كيبقاو حتى لشهر 9. اغلبيه ديال اللي كيدوزو في شهر 7 كيكونوا مثلا لي زيكول، كتكون لو ان سي جي دوزنا في شهر 7، كتكون لي سكاو في شهر 7، كتكون الفيستي في شهر 7. دونك اغلبيه ديال لي كونكور اللي كيكونوا في شهر 7 كيكونوا دي زيكول، ما كاينين دي فاكولتي تا هما كيدوزو في شهر 7 وكاينين اللي كيدوزو في شهر 9. بحال هنايا لا فاك ديال طريق الجديده كدوزو في شهر 9، ديال بني ملال شهر 9، مراكش جو بونس حتى شهر 9 اكسيتيرا. دونك كاينين دي فاكولتي كيدوزو في شهر 7 ودي فاكولتي كيدوزو في شهر 9. مي هذه ديال طريق جديده كدوز في شهر 9. دونك كاع لي ماستر ديالها كلهم كيدوزو في شهر 9. مي هاد العام الصراحه ما عرفتش مع هادشي اللي كاين، ما عرفتش الصراحه امتى غيكون الكونكور. الوغ نبقاو في عين الشوق. دونك عين الشوق اون فوا كتحل لانسكريبسيون خاصك دير فيها لانسكريبسيون، كيعطيك 3 ديال لي شوا. دونك كتعمر 3 ديال لي شوا لي ماستر اللي بغيتو. دونك انا كنت عاقله عمرت سي سي ا، عمرت اوديت كونترول جيستيون، عمرت شي ماستر اخر عنده علاقه بالماناجمنت اكسيتيرا. دونك كيكونوا عندكم 3 ديال لي شوا. اي بيان سور غتسولوا حقاش كيكونوا دي ماستر في نفس الوقت. دونك غتحاولوا تسولوا باش ما يضيعوش لكم، ما يكونوش تدوز ماستر و ميم طون تدافع داك الماستر اللي عندك في نفس الماستر مع داك الوقت. مي غالبا ما كيديروش ماستر سي سي ا اي ماستر اوديت كونترول جيستيون في نفس الوقت. دونك يكونوا سيباري. الوغ كيف ما قلت لكم في ماستر سي سي ا وماستر اوديت كونترول اي جيستيون كيكونوا في وقيته مختلفين. يعني الناس اللي بغات تدفع غير تدفع ما تخافش، راه كيكونوا في وقيته مختلفين. يعني غدوزو سي سي ا وغدوزو اوديت كونترول اي جيستيون في عين الشوق. في عين الشوق اليوم هذا الفيديو تفوكاليزيت على غير لا فاكولتي ديال عين الشوق. الوغ كيف ما قلت لكم هادشي اللي كاين. الوغ كونسيرنون لو سوي كان داك العام 13.83. الوغ كان داك العام 13.83 كان بلوز او موان طالع. علاش؟ حقاش كانوا خدموا بليكسل. دونك كانوا دخلوا ليفيكتيف اللي باغين هما بلي كونديسيون اللي كانوا باغين هما وهزوا الناس. دونك كانوا 13.83 ولكن كانوا داروا واحد القضيه انهم هزوا يعني 13.83 السوي ديال ليسونس فوندامونتال، ليسونس بروفيسيونيل اكسيتيرا. يعني هزوا من بزاف ديال لي فيليير. دونك شكون اللي كان طلع السوي؟ الناس اللي كان دايرين ليسونس البروف نيت هو اللي كان قالها. الناس اللي كانوا دايرين ليسونس بروفيسيونيل كيف ما كتعرفوا كيكونوا عندهم لي نوت طالعين فطلعوا السوي. داكشي علاش كان بزاف الناس كانوا بريباريو لهاد لو ماستر ولكن ما قدروش يدوزو حقاش كان السوي طالع. كان 13.83 وكانت باقا عاقله. كانت بقات لينا غير هكا تقريبا 2 سيمين بحال هكا وتلحت لا ليست الناس اللي غيدوزو. دونك كانوا الناس ديجا افونساو في البريباراسيون ديجا بريبارين. دونك فوالا هذا هو السوي اللي كنا دوزنا به داك العام هو 13.83. Alors, nous d'abord les matières préparées pour ce master. Alors, concernant le master CCA, le master de la faculté des sciences juridiques, économiques et sociales Casablanca à Ain Chouk, soit la formation initiale ou la formation continue, يعني اللي كتير دير ماستر بفلوس ولا فابور، فخصك تبريباري جوج ديال لي ماتيير. et bien sûr الوقت ديال الكونكور هو 2 heures. يعني هاد 2 heures كافيه انك تخدم هاد دو بارتي. كيحطوا دو بارتي ديال كونتابيليتي ابروفوندي اي بارتي ديال الفيسكاليتي. نبداو اول حاجه بالفيسكاليتي اللي هي قارينها كنا.
الوغ الفيسكاليتي كيحطوا اكزرسيس عادي كيف ما ملفين كيحطوا واحد البارتي فيها لي زوبيراسيون ديال لي شارج كونطابيليزي اي بارتي فيها لي برودوي كونطابيليزي كيحطوا لي زوبيراسيون ديال برودوي كونطابيليزي بيان سور كوم دابيتود كنبقاو غاديين اوبيراسيون باغ اوبيراسيون يعني هادي ديدكتيبل هادي نون ديدكتيبل علاش لي كومونتير الكالكول اكسيتيرا نفس الحاجه بالنسبه لي برودوي كونطابيليزي اوبيراسيون باغ اوبيراسيون حتى كنساليو وكنحسبوا الريزولطا فيسكال لما كانش عندنا لامبو اكزيجيبل ديال داك العام كنحسبوا عاد كنحسبوا الريزولطا نيت فيسكال اكسيتيرا دونك يكون اكزرسيس فاسيل اي دايوغ نتوما غتشوفوا غنخدم ان شاء الله غنبدا نخدم انفو نسالي نهضر شويه على لي ماستر اللي كاينين في المغرب غنبدا ندير كوريجي ديال هاد لي ماستر سي سي ا اي بيان سور غتشوفوا يعني فريمون راه كيكون ساهلين غيجيكم سهل من لي زيكزامان اللي كدوزو في الايام العاديه في الامتحانات غيجيكم ساهل الوغ قلنا الفيسكاليتي كتكون عليها 7 بوين البارتي دو فيسكاليتي كتكون عليها 7 بوين ومع هاد البارتي كيكونوا عاطينا دو كيسيون وهذيك دو كيسيون كيكون عندهم علاقه حتى هما بالفيسكاليتي كيكون عليهم 3 بوين يعني اون جينيرال البارتي الفيسكاليتي كيكون عليها 10 بوين كتبقى البارتي الاخرى ديال لا كونطابيليتي ابروفوندي مي قبل ما نمشي للكونطابيليتي ابروفوندي بغيت ننصحكم بواحد لوفراج ديال الفيسكاليتي ديال محمد منير فريمون واحد لوفراج زوين اللي بغى يخدم فيه الفيسكاليتي اللي نسى عليها وبغى يعاود يرجعها واحد لوفراج زوين وداكشي فيه سامبليفي وفاسيل دونك اللي عنده هي هذيك اللي ما عندوش خلي لي غير الميل ديالو غنصيفطو ليه باغ ميل زوين دونك هذاك غير خدموا فيه هو غيرجع لكم كل شيء داكشي اللي مشى لكم الوغ نمشيو دابا لدوزيام بارتي دوزيام بارتي فيها الكونطابيليتي ابروفوندي الوغ كونطابيليتي ابروفوندي البلوبار ديالنا ما قارينهاش ميم سي حنايا هنا في فاكولتي ديال عين شوق قرينا بروميير اني دوزيام اني تروازيام اني ما قريناش فيها الكونطا ابروفوندي ملي في كونكور هنا ماستر سي سي ا وحتى ماستر ديال اوديت كونترول جيستيون في 2014 2015 كانوا حاطين كونطا ابروفوندي في ماستر ديال اوديت اي كونترول دو جيستيون دونك داك العام كنحطوا فيها غير دو كيسيون جو بونس ديال اوديتي كونترول جيستيون كانوا فاسيل كانوا هضروا على غير لي زيليمون اللي انكلو اكسكلو في الكود داكيزيسيون ولا مع الكود دو برودكسيون دونك كان واحد دو كيسيون فاسيل دونك فوالا هادشي اللي كاين دونك كونطابيليتي ابروفوندي كتحط في سي سي ا عين شوق وكتحط في ماستر سي سي ا ديال غابه سويسي دونك هاد لي دو فاكولتي هما اللي كتحط فيهم ماستر سي سي ا و مي غابه سويسي كيكون حاطين 6 مونسيون دونك 6 مونسيون اللي كيكون بوغ انتيغري لهاد لو ماستر دونك رجعوا الكونطابيليتي ابروفوندي دونك كاين واحد لوفراج شيف فيليال ديال الماستر سي سي ا هو مسيو ابو الجواد دونك هو شاف على هاد لو ماستر كاين عنده واحد لوفراج ديال الكونطابيليتي ابروفوندي داير 100 درهم دونك اللي يقدر يشريه مزيان اللي ما قدرش يشريه عندي بي دي اف دونك خليو لي غير الميل نصيفطو ليكم بي دي اف هو الفيسكاليتي تقراوه بيان سور ما غتفوكاليزاوش على كل شيء حقاش كيكونوا دي بارتي اللي باينين اللي هما اللي كيتحطوا باغ اكزومبل هنا في الكونطا ابروفوندي اللي غنصحكم انكم تفوكاليزاو عليه بزاف هو لاكيزيسيون دي زيموبيليزاسيون حقاش بريسك كاع لي كونكور اللي شفت واللي خدمت كيحطوا لكم الكالكول ديال لو كو داكيزيسيون يعني كيقول لك شرا واحد لي موبيليزاسيون في تيل دات في واحد لا دات وصل لي كو وصلوا لهاد لا دات حسب ديال الكو داكيزيسيون بيان سور كتبقى تحسب ب لي تاكس دونطري كتحسب بالكيطونس اكسيتيرا دونك كاينين بزاف ديال لي فري اللي داخلين في هاد لوكو داكيزيسيون بلوس لهاد لي بري داكيزيسيون باش شرينا هاد لي موبيليزاسيون انسي كو تفوكاليزاو على لو كود برودكسيون l'amortissement dérogatoire les subventions surtout subventions d'investissement et bien sûr les opérations ديال devises يعني كنهضر على les écarts de conversion actifs et les écarts de conversion passifs ainsi que les travaux d'inventaire donc تفوكاليزاو على les travaux d'inventaire très très important l'amortissement la provision la régularisation ديال stock البرودوي شارج اكسيتيرا يعني ملي كنقول البروفيزيون كاع لي تيب ديال البروفيزيون بروفيزيون سير كريونس بروفيزيون سير ستوك اكسيتيرا دورو كاع لي تيب ديال لي كريونس دونك هادشي اللي كاين في الكونطابيليتي ابروفوندي
مي الناس اللي شويه مضرين الكونطابيليتي جينيرال يحاولوا يراجعوا شويه الكونطابيليتي جينيرال، يعني داكشي الاسونسيال بحال البيلون سي بي سي الجورنال اكسيتيرا. البروفيزيون لامورتيسمون لي تيب ديال لامورتيسمون ديروغاتوار لينيير يعني ديروغاتوار بلي كوفيسيون ديالها اكسيتيرا. دونك حاولوا ترجعوا شويه تراجعوا الريغولاريزاسيون اوسي، تحاولوا ترجعوا شويه تراجعوا داكشي ليسونسيال في الكونطابيليتي جينيرال عاد نشيرو الكونطابيليتي ابروفوندي. قلت لكم مع شاك بارتي كيحطوا دو كيسيون حتى ل 3 كيسيون. دونك اوسي هنايا في الكونطابيليتي ابروفوندي حاطين دو كيسيون عليهم حتى هما 3 بوين باش غتعطي 10 بوين. دونك 10 بوين كونطابيليتي ابروفوندي 10 بوين فيسكاليتي، فغتعطيك 20 بوين في الكونكور. دونك ان شاء الله تجيبوا 20 بوكوا با، راه كيكون ليكزامان ساهل. دونك خاصك غير تكون عندك لي كونديسيون انك تدوز. اما لي كونكور راه ما كيكونش صراحه شي حاجه، كيكون كونكور عادي. الوغ هادشي اللي كاين في هاد ليبيزود ولا في هاد لا فيديو. دونك حاولت نجاوب على كاع لي كيسيون اللي غيطيحوا لكم في بالكم واللي طرحوا عليا. دونك حاولت نعطيكم بزاف ديال لي زانفورماسيون. دونك هذا هو ماستر سي سي ا ديال عين شق. دونك نحاول ندير فيديو اخر على دي ماستر اخرين، مثلا نقدر في الفيديو الجاي نهضر على سي سي ا ديال لو ان سي جي ستات، ولا نهضر على سي سي ا ديال عين سبع اكسيتيرا. دونك غنبقى شاك فوا ننزل لكم شي فيديو كنهضر فيه على شي ماستر. دونك ما بغيتش نهضر على بزاف ديال لي ماستر، حقاش قد ما هضرت على بزاف قد ما لافورماسيون على شي ماستر في شي فاكولتي غتنقص. داكشي علاش قلت ماشي مشكل كل مره نهضروا على شي ماستر. بيان سور راه غيكونوا لي دات ماشي هما هادوك بالنسبه لي ماستر، يعني ما غندوزوش بيان سور الناس اللي غدوز ما غدوزش بيان سور في سبتمبر ولا غدوز في جويي. بيان سور يقدروا لي دات يبرولونجاو اكسيتيرا. اي الحاجه اللي متاكدين منها ان لي كونكور بالنسبه لو ان سي جي غيكونوا في اكتوبر. هادشي اللي متاكدين منه با بلوس با موا. دونك جيسبر يكون ليكسبليكاسيون عجباتكم وقدرت نجاوب لكم مخا غير على شويه من داكشي اللي كطيح لكم في بالكم. الوغ لا عجبك الفيديو ما تنساوش ديروا ابوني باش انفولوح شي فيديو تشوفوه ينزل عندكم نتوما الاولين. اي بون كوراج. على فكرة نسيت أهم سؤال كيوصلني وبزاف من لي كيسيون اللي سولوني عليها الناس بزاف، واش ماستر سي سي ا فيه لوغال؟ لا، ماستر سي سي ا ما فيش لوغال ديال عين الشق، ما كاينش لوغال. دونك اون فوا كدوز لو كونكور وكتنجح فيه فكتطلع في ليست ديفينيتيف. دونك ما كاينش لوغال في ماستر سي سي ا. بون كوراج.